أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخوانا الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. النهاردة إن شاء الله موضوعنا هيكون عن عربيات مستعملة للبيع في مصر 2020. معنا النهاردة مجموعة من العربيات، منها عربية يونداي ونيسان وشوفرليه وبعض العربيات الأخرى. ولكن قبل ما نتكلم على كل الأمور الخاصة بالعربيات اللي معانا النهاردة، لو حضرتك أول مرة بتشوفنا على القناة يا ريت تشترك في القناة وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض مواصفات العربيات اللي معانا النهاردة، وكمان سعر العربيات، وكمان طرق التواصل مع أصحاب هذه العربيات. أول عربية معانا هي عربية يونداي فيرنا موديل العربية 2015. العربية فيها جميع الكماليات، العربية مانوال. العربية فيها ازاز فاميه مظبوط على الرخصة، اللي فيها العربية فيها سنتر وفيها ازاز كهرباء وفيها وحدة رافع للأربع بيبان. العربية فيها طقم جنط سبور لسه متركب. العربية معمول لجميع الصيانات في التوكيل. العربية فيها رخصة 20 شهر مرور المنوفية. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية يونداي فيرنا موديل العربية 2015. سعر العربية 120,000 جنيه. سعر العربية 120,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 411 41 219. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 411 41 219. العربية اللي معانا دلوقتي عربية رينو لوجان موديل العربية 2020. العربية هاي لاين أعلى فئة. العربية فيها شاشة سكرين تاتش. العربية فيها جنوط صبور 16. العربية فيها سنسور بارك خلفي. والعربية فيها مثبت سرعة وتحكم في الطارة. العربية فيها فرامل ABS وكمان فيها EBD. العربية فيها بلوتوث وكمان فيها 2 إرباد وفيها إشارات في المرايات وكمان فيها فوج لايت. العربية فيها ليدات أمامية. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية رينو لوجان موديل العربية 2020 هاي لاين أعلى فئة. سعر العربية 225,000 جنيه. سعر العربية 225,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 227 28 225. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 227 28 225. العربية اللي معانا دلوقتي عربية تويوتا كرولا موديل العربية 2010. العربية الفتيس الياباني. العربية فابريكا بالكامل من الداخل والسقف. العربية فيها عداد شرعي 121,000 كيلو فقط. العربية مش محتاجة أي مصاريف. العربية مرور عبود، والمعاينة إن شاء الله بشبرا مصر شارع الترع. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية تويوتا كرولا موديل العربية 2010. سعر العربية 169,000 جنيه. سعر العربية 169,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 791 566. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 791 5066. العربية اللي معانا دلوقتي عربية BMW X6 2019. العربية فيها عداد شرعي 22,000 كيلو فقط. العربية فابريكا بره وجوه، جميع الصيانات منتظمة في التوكيل. العربية فيها رخصة لشهر 8 2020. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية BMW X6 موديل العربية 2019. سعر العربية 1,475,000 جنيه. سعر العربية 1,475,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 4 76 22. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 4 76 22. العربية اللي معانا دلوقتي عربية نيسان صاني موديل العربية 2020. العربية الفئة الثانية. العربية رخصت بس ولم تستخدم. العربية فابريكا بالكامل من دون أي خرابيش. العربية فيها رخصة لمدة 3 سنوات. العربية فيها عداد شرعي 6000 كيلو فقط.
العربية فيها جنود كروم 16، العربية فيها ازاز فاميه، العربية فيها اشارات في المرايات، العربية فيها اوكر نيكل، العربية فيها تكييف خلفي وفيها فوج لايت، وكمان فيها شبكة نيكل، والعربية فيها بلوتوث وفيها تحكم طارة وفيها 2 إرباك وفيها فرامل ABS. هنقول لحضراتكم دلوقتي على عربية نيسان صاني موديل العربية 2020 الفئة الثانية. سعر العربية 200,000 جنيه. سعر العربية 200,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على الرقم 011 227 28 225. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 227 28 225. العربية اللي معانا دلوقتي عربية نيسان صاني موديل العربية 2011. العربية فابريكا بالكامل، كل الصيانات معمولة في التوكيل. العربية فيها عداد شرعي 130,000 كيلو فقط. العربية فيها كاوتش جديد. العربية مرور حدائق الأهرام والسعر غير قابل للنقاش. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية نيسان صاني موديل العربية 2011. سعر العربية 142,000 جنيه. سعر العربية 142,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 449 94 857. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 449 94 857. العربية اللي معانا دلوقتي عربية هيونداي ماتريكس موديل العربية 2002. العربية فيها رخصة لمدة سنة، مرور الأمارية. العربية دهان جديد. العربية فيها بطارية جديدة. دواخل العربية فابريكا بالكامل. العربية رشة بره ما عدا السقف. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية هيونداي ماتريكس موديل العربية 2002. سعر العربية 125,000 جنيه. سعر العربية 125,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 572 75 906. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 572 75 906. العربية اللي معانا دلوقتي عربية ميتسوبيشي لانسر بوما موديل العربية 2013. العربية اوتوماتيك. العربية استخدام راقي جدا. العربية فابريكا بره وجوه بدون خرابيش. العربية عداد شرعي 78,000 كيلو. العربية معمول لها كل الصيانات الدورية في مركز صيانة بالفواتير. العربية معاها من غير ميعادها من غيار الزيت، موتور وفتيس وفلاتر وسيورو كاتينا وغيره. السيارة في حالة ممتازة جدا. العربية المعاينة خير دليل. العربية فيها جنوط سبور 16 ألماني أصلي. العربية فيها 4 فرد كاوتش جداد تم تركيبهم من 3 شهور بس. العربية فيها فوانيس وليدات أصلية زينون من التوكيل مش متطبخين تحت السلم. العربية فيها فوانيس شبورة زينون أصلي. العربية فيها كساحات فبر أصلي للحفاظ على الإكسدام الأمامي. العربية فيها انذار ضد السرقة وكمان فيها سنتر لوك ألماني. العربية فيها أصلي خاص بالسيارات المرسيدس لإضافة السيارة من الداخل والخارج عند الفتح. العربية فيها راديو كاسيت CD ألماني أصلي بمخرج USB وكابلات التليفون. العربية فيها فرش موتسوبيشي أصلي فوق الفرش الأساسي للحفاظ عليه. العربية فيها طقم ستاير. العربية فيها مشدودة كلها ستيكر شفاف من خامة ممتازة جدا للحفاظ عليها من الخرابيش. العربية محطوط فيها كماليات أكتر من 35,000 جنيه. العربية مش محتاجة مصاريف نهائي. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية ميتسوبيشي لانسر موديل العربية 2013. سعر العربية 198,000 جنيه. سعر العربية 198,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 283 88 612. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 283 88 612. العربية اللي معانا دلوقتي عربية رينو ميجان موديل العربية 2019. العربية كسر زيرو. العربية فيها عداد شرعي 14,000 كيلو فقط. العربية بدون خرابيش. العربية بدهان المصنع. العربية أول فئة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية رينو ميجان موديل العربية 2019. سعر العربية 260,000 جنيه. سعر العربية 260,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 114 77 484. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 114
77 484. العربية اللي معانا دلوقتي عربية اوبل استرا 2017، العربية اعلى فئة. العربية فابريكا بالكامل بكل حاجتها. العربية فيها مثبت سرعة، وكمان فيها بلوتوث، وكمان فيها سنسور بارك خلفي، وكمان فيها فوج لايت، والعربية فيها جنود كروم 17. العربية فيها ليدات أمامية، العربية فيها نواكل، العربية فيها تحكم مالتي فاكشن، العربية فيها كمبيوتر للرحلات، العربية فيها شاشة ملونة عريضة، العربية فيها فرامل يد إلكترونية، العربية فيها زجاج ملون خلفي الفابريكا، أنوار أوتوماتيك، العربية فيها حساس مطر. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية اوبل استرا موديل العربية 2017، العربية أعلى فئة. سعر العربية 263,000 جنيه. سعر العربية 263,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 227 28 225. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 227 28 225. موضوعنا النهارده خلص. استنونا بمواضيع جديدة وأخبار جديدة على قناتكم على اليوتيوب، قناة عربيات. لو عجبك الفيديو واستفدت منه ما تبخلش علينا بلايك، وكمان تفعل زر الجرس عشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.